شخصي سياسي عبارة نسوية بتتردد كتير من السبعينات لليوم، بس بأي سياق طلعت؟ شو المقصد الأساسي منها؟ كيف عم يتم تفسيرها اليوم بشكل خاطئ؟ كلها أسئلة رح نجاوب عليها بهالحلقة الجديدة من حكي نسوي. كالعادة بهالقناة عم بمرق على كتير نظريات وأفكار تم إنتاجها خلال الموجة النسوية الثانية، ويلي لليوم أثرها كتير كبير على الإنتاج المعرفي والتنظيم النسوي. عبارة الشخص السياسي أو the personal is political كمان طلعت بهديك الفترة، وأول مرة توثقت فيها كان من خلال ورقة كتبتها نسوية أمريكية اسمها كارول هينش بمجلد عن تحرر المرأة سنة 1970. عم نحكي عن فترة زمنية كانت النساء فيها بأمريكا الشمالية عم تشكل حركة تحررية غيرت علاقتنا مع قضايا كتير. فاليوم مثلا منشوف العلاقات الزوجية والعنف الأسري والجنس والإجهاض وغيرها من الأمور كقضايا نسوية بديهية، بس وقتها كانت النسويات عم تواجه صعوبة كبيرة بتفسير ليش هاي المشاكل يلي تعتبر خاصة هي مشاكل حقيقية ومجتمعية. ومع أنه عم نحكي عن فترة زمنية بعيدة نسبيا، بعتقد كلنا بنعرف قديش لليوم بيتم التعامل مع المشاكل يلي بتواجهها النساء كمشاكل شخصية تنحل بين أفراد داخل حرمة المنزل. لما بنت تحكي إنه أبوها ضربها ويتم التعامل مع الموضوع إنه مشكلة بتتعلق بالعنف ضد النساء بشكل عام، كتير ناس بتطلع وبتقول بس هذا أبوكي مش منيح، لو كنت بعالي أحسن ما كان صار هيك، شو خص تعملي من الموضوع قضية مجتمع؟ مشاكلنا بتنحصر وبتتسكت بحجة إنها ضمن الحيز الخاص، منفصلة تماماً عن الحيز العام، وبالتالي الحلول لها هي حلول خاصة وشخصية. فالبنت اللي أبوها بعنفها كتير ناس رح تطلع تقولها دوري على شغل واستقلي وانفصلي عن عائلتك، وهذا حل فردي لكنه على الأكيد ما رح يحل ظاهرة العنف المنزلي، فبيضل بيرجع لكل بنت إذا قادرة تستقل أو لا. حصر هالمشاكل بالمجال الخاص بخلينا نحس إنه نحن لحالنا كمان، حالتنا فردية، بدل ما نفهم عن جد قديش هالأمور منتشرة وشائعة وبتدل على ضرورة التكاتف والعمل على تغييرها. لهيك بالضبط نسويات السبعينات قالوا إنه الشخصي سياسي، لأنه لما كان بدهم يحطوا المشاكل يلي بتخص النساء عادة على أجندات الأحزاب يلي منخرطين فيها، كان ينقلن شو رأيكم تتجمعوا يا نسوان سوا وتفضفضوا لبعض بلكي بترتاحوا، لأنه هاي مشاكل خاصة وخاصة فيكن أنتو، ومش مشاكل فينا نحملها على أجنداتنا. وهون عم نحكي عن مشاكل مش بس مثل العنف المنزلي، بل قضايا متعلقة بالعمل المنزلي، الإجهاض، عقود الزواج، الأمومة إلى آخره، كلها قضايا ما كانت تنشاف على أنها ضرورية بالتغيير الاجتماعي. الشخصي السياسي نبعت من وقت بلشت فيه جلسات رفع الوعي النسوي، يلي كانت فيها النساء عم تشارك تجاربها الشخصية، مش لتفش خلقها أو تتعالج جماعيا، بل لتحس حالها مش وحيدة. كانت الجلسات تندار حوالين أسئلة بشوفها المجتمع شخصية كتير، مثل هل عبالك تكوني أم؟ بتفضلي تجيبي ولد أو بنت؟ مين بيقبض أكتر؟ أنت أو زوجك؟ كيف بتحسي هالموضوع بيأثر على علاقتكم؟ وغيرها من الأسئلة يلي كانت تفتح المجال للنساء يشوفوا قديش في خطوط قريبة بقصصهم اليومية الرتيبة. كان عم يطلع فكر وتحليل سياسي من خلال هاي التجارب، عم يربط النقط بكيف الأبوية والرأسمالية والعنصرية وأنظمة القمع المختلفة بتفوت بتفاصيل الأشخاص اليومية والحميمية، كيف موازين القوى ما بتغيب عن علاقاتنا الشخصية. بالتالي صرنا عم نفهم تجاربنا الفردية من خلال وضعها بسياق اجتماعي واقتصادي وسياسي. طبعا من وقتها لليوم كأي عبارة انشهرت كتير، الشخص السياسي بتم استخدامها وتفسيرها بأشكال ما بتمت فعليا بصلة للمقصد الأصلي، لدرجة إنه كارول هينش طلعت واضطرت تكتب مقدمة جديدة لورقتها بتقول يا جماعة معش تفسروا العبارة عذوقكم. مثلا الشخص السياسي ما بتعني انه فيني افهم المجتمع من خلال تجاربي الخاصة بس، لانه اذا انا خلقاني ببيت ما في ضرب وعنف وبابا كتير لطيف معي، صعب افهم ليش الناس عم تحكي عن مجتمع ابوي اذا انا ما التفت للتجارب الشخصية التانية. بالعكس تعني انه فيني افهم تجربتي افضل لما اقارنها مع باقي التجارب وأحطها بسياق واعي للتمييز الجنسي والاضطهاد بالمجتمع. كمان صارت تستخدم العبارة لتصير الناس تصنف الأفعال الفردية يلي منعملها إذا هي نسوية أو لا. أبسط مثل رح أحكي عنه هو موضوع الميك اب. كتير بيصير في أحاديث ونقاشات عن إذا بتحطي ميك اب أو لا، هل هالشي ذكوري أو نسوي أو عم تخضعي للأبوية أو شو عم بيصير بالضبط، وين منصنفه هالفعل. ننشغل بفعل فردي ومننسى أنه المشكلة أبعد من أفعال الأشخاص المتفرقة. شو ما كانت آرائنا من الميك اب ما بيعني أنه فينا نصنف إذا حدا حطته هي نسوية عن جد أو لا، بس فينا نفهم ليش كتير أشخاص بتحس بحاجة لإله بالمجتمع. هون بذكر مرة تانية شو كتبت هينش: لا توجد حلول شخصية في هذا الزمن،
لا يوجد إلا نشاط جماعي لأجل حل جماعي. يعني إذا قررتي إنه رح تحارب الضغوطات الجمالية على النساء بإنه ترفضي تحطي ميك اب، فهذا الشيء رح يعمل أثر على حياتك أنت فقط، وأنت فقط رح تتحمليه، لكنه ما رح يعمل تغيير بالمجتمع ولا رح ينهي تأثير السياسات الجمالية على صحة النساء النفسية، لأن التسليع والمعايير الجمالية هي مشاكل مجتمعية ممأسسة ما بتنحل بخيار شخصي بتاخده امرأة واحدة أو 10، خاصة إذا ما كان هالخيار جزء من حركة جماعية إلها وزن وثقل على النظام. لهيك ما في فايدة نناقش إذا خياراتنا الشخصية نسوية أو لا، ولا في كتالوج موحد لكيف فينا نعيش حياة نسوية أخلاقية مثالية. هالخيارات بترجع لظروفنا المختلفة يلي ممكن تسمح لنا نواجه الضغوطات، ممكن لا. بالخلاصة مهم نعطي العبارات حقها، نستفيد من السياق التاريخي الاجتماعي يلي طلعت فيه، لأنه معاملة هالعبارات بمياعة بيخلي سياساتنا النسوية ميعة شوي. ومننسى ليش كان مهم بفترة من الأيام نسرد تجاربنا الشخصية، إنه كان موضوع متعلق بأهمية خلق مساحة لمشاكل مثل العنف المنزلي كانت تعتبر خاصة ضمن الأحزاب والحركات السياسية لتبطل تتسكت النساء بحجة أسرار البيت والعائلة، وإنه الهدف بالنهاية مش إنه نعلق بالشخصي. ولما نخلق مساحات وعي نسوي الهدف ما يكون مجرد سرد القصص وعلاج جماعي، لأنه رح نكون عم نخلق مساحات نعتبرها آمنة لكنها موازية للحياة الواقعية بدون ما تغيرها أو تهز فيها. يعني رح نكون عم نخلق مساحات نعتبرها نسوية فيها ناس بتشبهنا وعم نعيش فيها، بدل ما نكون عم نفرض حالنا على المساحات العامة والأحزاب السياسية ونفرض وجودنا ومطالبنا ضمنها. منشغل الشخصي لنتعرف، لنربط تجاربنا ببعض ونمنح بعض المساحة للتعبير والوعي والتضامن، لكن ما لازم نوقف هناك. منشغل الشخصي لننظم سياسيا بعدين، مش لمجرد خلق بدائل مريحة فقاعات آمنة بدون ما نهز النظام. شكرا لمشاهدتكم للحلقة، بتمنى تكونوا استمتعتوا، وإذا استفدتوا منها اعملوا لايك وسبسكرايب وشاركوا القناة مع غيركم. إذا بتحبوا القناة وعبالكم تستمر فيكم تدعموا القناة ماديا على باتريون، شو ما كان المبلغ بساعد. بشوفكم بالحلقة الجاي.